Good morning, dear students. أسعد الله صباحكم بالخير. Today we are going to continue our lectures. Today we are going to talk about something new. We are going to talk about credit cards and debit cards. Okay, we are going to talk about the differences between debit card and the credit card. بطاقة الكريدت كارد وبطاقة الديبت كارد، هدول بطاقتين لما الواحد بيعمل حساب في البنك بياخدهم، خاصة ايش؟ الديبت كارد. Okay, let's see credit and debit cards. Okay, why do you call them cards؟ ليش سميناهم احنا cards بطاقات؟ لأنهم هم بطاقات. Okay, advantages and disadvantages. شو ال good things، المحاسن تبعت هذول الكريدت والديبت كارد، وشو هم المساوئ ايش لهم. Now, what is the difference between debit card and the credit cards؟ شو الفرق بين الديبت كارد بطاقة الدائن وبطاقة ايش؟ المدين. Okay, what are the advantages and disadvantages of cards؟ كمان شو الفوائد المحاسن والمساوئ لإيش لهم. أوكي، debit card نيجي لبطاقة إيش؟ الديبت card allow bank customers to spend money by drawing on funds they have deposited إيش at the bank. الديبت كارد اللي هي البطاقة لما أنت بتروح تفتح حساب في البنك مشان ينزل عليه الراتب لإلك، بيعطوك بطاقة. اوكي، هذه البطاقة مسميها ديبت كارد، تسمح لك تسحب الفلوس الموجودة ايش في حسابك، نسميها احنا ايش؟ بديبت ايش؟ كارد. هسه بنيجي للكريدت كارد. اوكي، allow customers to borrow money from the card issuer up to a certain limit in order to purchase items or withdraw cash. بطاقة الائتمان هذه بنسميها، هذه بطاقة الدائن المدين، هذه بطاقة الائتمان الكريدت كارد، بطاقة الائتمان. اوكي، تسمح للزبون باستقراض نقود من الشركة اوكي صاحبة هذه البطاقة في حدود معينة، في حدود ايش؟ معينة، وتسمح لك بالشراء وسحب ايش؟ النقود منها. يعني الكريدت كارد بطاقة ائتمان تعملها في البنك، هذه اختيارية. اوكي، يعني سافرت برا واعتزت فلوس وما معك فلوس، بتقدر تشتري اغراض عنها وبتقدر تسحب منها ايش؟ كاش. اوكي، but the money that you take from this credit card، الفلوس اللي بتاخذهم من هذه البطاقة، هذا ايش؟ هذول يعتبر عليك دين للبنك وبياخذوا عليهم ايش؟ عمولة. This is the difference between debit cards and ايش؟ credit card. Now vocabulary to know، بعض المفردات اللي لهم علاقة بالديبت والكريدت. الكريدت goods, services and or money received in exchange of a promise to pay back definite sum of money at a future date. اوكي، الكريدت بطاقة الائتمان هي عبارة عن ايش؟ بطاقة لها علاقة بالجودز، يعني ممكن تستخدمها لبضائع، سيرفيسز خدمات، فلوس. اوكي، انت بتاخذهم من الشركة المنتج لهذه البطاقة على وعد انك تدفع هذه الفلوس في وقت ايش؟ محدد. Creditor a person or a company to whom a debt is owed. الكريديتور هذا المقصود فيها، مثلا في عندنا الفيزا كارد وفي عندنا الماستر كارد، هذول المقصود في الكريديتور هو الشخص او الشركة صاحبة هذه ايش؟ البطاقة اللي انت بتكون مديون لها. في عندنا الفيزا كارد وفي عندنا ايش؟ ماستر ايش؟ كارد. We have a lot of cards او عدة ايش؟ شركات. Debtor a person or a company that owes debt has liability. اوكي، debtor الشخص اللي بياخذ هذول ايش؟ debtor a person or a company، حكينا credit و creditor لهم علاقة بطاقة الائتمان. debtor اللي هو ايش؟ البنك اللي انت او الشخص او الشركه اللي انت بتسحب ايش؟ الفلوس تبعتك الموجوده فيها، اللي بتسحب منها من خلالها راتبك. Debt او payments to income ratio compares an individual debt payment to his or her over ايش؟ هذا السلايد بدي اياكم تفهموها، هذا السلايد بس فهم، مش راح اجيب لكم اياها في الامتحان. just to understand it. شو الفرق بين credit و creditor؟ شو الفرق بين debtor and ايش؟ debt. Okay, let's move to next slide. Now
we have balance transfer, okay, cash advance, finance charge, grace ايش period. هذول كمان مفردات لهم علاقة ايش بالكريدت. البالانس transfer is the outstanding balance of one credit card or several credit cards is moved to another credit card or account. This is often done by consumer looking for a lower interest rate, usually has ايش أفي. اوكي شو كلمة balance transfer؟ ميزانية ايش تحويل، ميزانية ايش النقل أو التحويل. طيب هذول just to know them in general، نفهمهم بشكل عام. مش راح أجيب لكم عليهم عرفوهم أول شيء، بس نفهمهم بالعربي. أوكي cash advance a cash loan from a credit card، اللي هو إيش قرض نقدي أنت بتسحبه من إيش من إيش من بطاقة إيش الائتمان باستخدام إيش الصراف الآلي. هذا شو نسميه إحنا cash إيش cash advance. finance charge total cost of borrowing، اللي هو إيش مجموع تكلفة إيش استقراض إيش النقود إيش من البنك. هذا شو نسميها إحنا finance charge. أوكي لما أنت تشتري عن طريق البطاقة، تشتري من البطاقة عن طريق النت أو تسحب نقدي من البطاقة، بطاقة الائتمان، في هناك بدفعوك رسوم مقابل إيش ذلك. Now we come to the grace period, time during which you are allowed to pay your credit card bill. هي الفترة الزمنية المسموح لك فيها تدفع إيش الفلوس اللي أنت سحبتهم أو اشتريت فيهم من بطاقة إيش الائتمان. أوكي وغالبا بتكون إيش 21 يوم. إذا سددت في 21 يوم they don't take fees، ما بياخذوا رسوم. إذا تأخرت بياخذوا عليهم إيش رسوم. أوكي هذول زي ما حكينا just to know them in Arabic. أوكي طيب now we come to the debit card. أوكي plastic card that looks like a credit card، هي بطاقة بلاستيكية تشبه بطاقة إيش بطاقة الائتمان. electronically connected to a bank account، مرتبطة إلكترونيا مع الحساب البنكي. money is automatically taken from the bank account when you purchase are made، يعني لما أنت بتحطها بالصراف الآلي على طول أوكي تقدر تسحب إيش فلوس. طيب requires a PIN personal identification number، مش أي واحد بيقدر يحط بطاقتك ويسحب فلوس. there is something we call it PIN. هذه مهم تفهموا شو المقصود في كلمة PIN personal identification number، زي الرقم السري بتحطه بتشتغل البطاقة، ما حطيته ما بتشتغل إيش البطاقة. confirm the user is authorized to access إيش the account، أحيانا بطلب منك إيش confirm تأكد كلمة إيش أوكي كلمة السر. طيب to use a debit card كيف نستخدمها؟ swipe it through the store machine، بدك تحطها أنت داخل الصراف الآلي. أوكي بعدين بتحط كلمة السر وبعدين بتتم إيش عملية إيش transaction اللي هي إيش التحويل أو الانتقال من خطوة لإيش لخطوة. أوكي now pros and cons debit cards، يعني الناس مع وناس ضد استخدام إيش الديبت إيش الديبت كارد. أوكي now pros convenient ملائم. شو بيقولوا ليش بيقولوا إنه يعني هذا الكريدت كارد أو الديبت كارد كويس؟ لأنه بيقول pros convenient ملائمة، small حجم صغير، can be used like a credit card ممكن تستخدمها كبطاقة ائتمان، allows a person to carry less cash خليك تحمل فلوس نقدي أقل، doesn't allow over spending بتخليكش تصرف فلوس إيش كثير. يعني معي $1000 بجيبتي بصرفهم بسرعة، بس معي البطاقة بإيش بقل الصرف تبعي. طيب now الديبت كارد أوكي cons اللي الناس اللي ضدها can lose track of balance if transactions are not written down، ممكن تفقد الميزانية أو تخسر شغلات في الميزانية نتيجة التحويل إذا لم تتم عملية التحويل. open checking account up to credit fraud، ممكن أحيانا تصير عمليات احتيال عن طريقها. other can gain access to the account if the card is lost and PIN is known، ممكن ناس آخرين يفوتوا على حسابك إذا أخذوا البطاقة والرقم إيش السري. برضه هذول you have to understand them just to understand بس نفهمهم. طيب
debit and credit card. شو المعلومات اللي بتكون موجودة على debit and إيش and credit card. Okay. Look here. Account number links all purchase made with the card to a designated bank account. إذا ما كانش هذا موجود الرقم ما بتقدر تسمع. هذا بنسميه احنا شايفينه، هذا الرقم الطويل شايفينه، هذا كله له علاقة إيش بالبنك account. هذا بنسميه احنا إيش البنك account. دائما بدك تشتري بطاقة الائتمان لازم يكون موجود، وعلى الديبت كارد بطاقة الدائم المدين برضه بيكون إيش موجود عليها. هذا شو بنسميه what do you call it account number. طيب also we have expiration، نيجي ل expiration date اللي هو إيش تاريخ الانتهاء. وين بكون عندنا هذا التاريخ بكون عندنا نسميه expiration date اللي هو إيش تاريخ الانتهاء. بعدين في عندنا card holders name، اسم صاحب البطاقة. وين بكون اسم صاحب البطاقة؟ هنا بكون إيش اسم صاحب إيش البطاقة. هذا بكون اسم صاحب البطاقة. طيب magnetic strip اللي هو الشريط المغناطيسي. when the debit card is swept the magnetic strip automatically withdraws fund from إيش ده. وين هو الشريط المغناطيسي؟ هذا هو الشريط إيش شايفينه، هذا نسميه magnetic إيش strip، هذا نسميه إحنا magnetic strip. okay. يعني شو ده what I want you to understand here. I want you to understand four things. Where is the account number؟ وين بيكون موجود الأكاونت number؟ Where is the expiration date؟ Where is the card holder's name؟ Where is the magnetic strips؟ هذول إيش اللي حكينا. This is the magnetic strips. This is the account number. This is the expiration date. This is what the card holder's name. اسم شخص، اسم إيش صاحب البطاقة. And this is, do you see here? This is the name of the company. هذا اسم الشركة صاحبة البطاقة اللي هي أنا إيش فيزا. okay Chase debt. okay اللي هي إيش فيزا. طيب let's move to the next. خلينا ننتقل لإيش okay now on the other side. this is إيش on the other side of the card. الوجه الآخر لإيش للبطاقة. we have authorized signature التوقيع المعتمد. وفي عندنا إيش كمان إيش بنسميه verification إيش number. okay authorized signatures بتكون هان شايفين authorized signatures، والأصل بتكون موجودة إيش هنا authorized signature. verification number اللي هو إيش the 3 digits number شايفينهم. قبل ما ننسى verification number هم 3 أرقام شايفينهم، هذول هم 3 أرقام. لما تشتري أو تستخدم إيش البطاقة لازم تكون إيش تحطهم. أوكي لازم تحط إيش هذه إيش 3 إيش أرقام. هذول شو نسميهم هذولا we call them إيش verification number. أوكي والsignature sign in the signature box on the back of the debit card to authorize إيش payment should also write CID in the signature box اللي هو هنا المنطقة اللي فيها بكون توقيع المعتمد أو بكون فيها إيش الأرقام التالي. أوكي يعني في عندنا مجموعتين أرقام. أوكي this one we call it هذا بنسميه إحنا authorized signature، بتكون هنا authorized signature. وهنا بتكون عندنا إيش in this one we have what we have verification number. What I want you to understand here, just to know things that you need when you want to use the credit card. بتفهم كل المحاضرة عن الشغلات المطلوبة منك تفهمها، كيف تستخدم إيش البطاقة، وتعرف إيش كل جزء بالبطاقة شو المسمى لإيش لإنه. أوكي. Okay. Now we come to the advantages. نيجي هسه للadvantages اللي هم الفوائد. Convenience ملائمة. اوكي بعدين في عندنا ايش emergency payment الدفع في حالة الطوارئ.
يعني ملائمة لأنها صغيرة بتحملش فلوس كثير، حكينا عنها. emergency payment برضه الطوارئ ما في معك فلوس كاش، بتقدر تستخدم إيش؟ البطاقة. ما بدي إياكم هذول شايفين هذه المعلومات، أوكي؟ Do you see these؟ أوكي؟ هذول ما بدي إياكم أنتوا تحفظوهم just to understand إيش؟ بس بدي إياكم إيش؟ تفهمهم، أوكي؟ I want you to understand convenience and إيش؟ emergency payment. يعني it's suitable, it's إيش؟ small, there is no need to carry big cash. emergency payment you have to pay إيش in emergency cases، تستخدمها في الدفع في حالات إيش؟ الطوارئ. هذا بدي تفهموا، هذا الكلام شايفينه، أنا مش راح أطالبكم في الامتحان بس you have to understand it. disadvantages، اوكي حكينا احنا advantages قبل، هنا disadvantage ليش بيعتبروا هذه البطاقة لها مساوئ. convenience شو قلنا؟ credit card do get stolen، إنه البطاقة ليش هي تعتبر لها مساوئ؟ لأنه إيش؟ get stolen ممكن يتم إيش؟ سرقتها، ممكن يتم سرقة إيش؟ البطاقة واستخدامها من شخص آخر، عشان هيك هذا إيش؟ من إيش المساوئ. ليش كمان disadvantage لها؟ need to make payments on time، لازم تدفع الدفعات في وقت إيش؟ محدد، ولا بيفرضوا عليك رسوم. okay you may intend to always pay your bill in full or on time، ممكن تدفع فلوسك مرة واحدة أو تدفعهم إيش؟ بشكل إيش؟ تقسيط، أوكي في كل إيش؟ شهر. هذول إيش؟ disadvantages. ممكن تسرق منك، لازم تدفع في وقت إيش؟ محدد، ودائما راح تكون إيش؟ مديون لإيش؟ للبنك. بس الإمرجنسي بيمنت ليش اعتبروها كمان disadvantage؟ a credit is not free of money. ليش اعتبروا صح أنا بستخدمها في وقت الطوارئ مزبوط، أوكي but it's إيش؟ it's not free، بس بدفع مقابل ذلك إيش؟ رسوم، بدفع مقابل ذلك إيش؟ رسوم. The same thing. What I want you here to understand, just to understand what are the disadvantages. شو هم disadvantages؟ شايفينهم؟ credit card do get stolen، هذا واحدة من disadvantages لإلها بتفهموها. need، أوكي هذه كمان من disadvantages، وهذه كمان إيش؟ من disadvantages كمان. This is another of disadvantages، هذه كمان من disadvantages، وهذه كمان إيش؟ من disadvantages. See here we have 1 2 3 4 5 5 نقاط. Okay. طيب. Now we come to something else, to vocabulary that you may use. مصطلحات ممكن نستخدمهم إيش؟ في الأكاونتينج، في المحاسب، في الإدارة. أوكي. هاري gains ولا gets ولا makes over $20,000 a year. أوكي. لازم أحط gains بمعنى يكسب، get يحصل، ولا إيه makes يجمع، مقصود هنا. أوكي. ممكن نستخدم هنا إيش؟ ممكن يكون أكثر من إجابة، ممكن هنا نستخدم إيش إحنا؟ makes. نحط إيش؟ يعني makes يعني بيجمع خلال إيش؟ السنة. أوكي. ممكن واحد يحط gains بس الأفضل نحط makes. طيب. Mary was awarded a grant، دعم، scholarship، منحة، subsidy، دعم جانبي، to study psychology، مشان تدرس. لما الطالب بده شو بياخذ؟ إشي بنسميه إحنا إيش؟ scholarship. خلينا نحط scholarship كلمة إيش؟ study. طيب. How much did you give, pay ولا take for your new car؟ قديش أنت لسيارتك الجديدة؟ give أعطيت، ولا take أخذت، ولا pay؟ How much did you pay؟ لما بتشتري شو نسمي عملية هذا الشراء؟ بدك تدفع الدفع. طيب. their house بيتهم fetched ولا produced ولا sold؟ fetched بحث، ولا produced أنتج، ولا sold بيع. for a lot more than they expected، أكثر مما توقعوا. أوكي. sold يعني البيت انباع
for a lot more than they expect أكثر مما توقعوا بكثير. طيب I'm going to the bank. أنا بروح للبنك to get out the money for the rent ولا to remove money for the rent ولا to withdraw the money for the rent. اوكي انا لما اروح على البنك شو بعمل؟ بسحب withdraw ايش؟ to bank to withdraw the money وممكن كمان ايش؟ get out. ممكن نعتبر هاي صح، ممكن نعتبر ايش هاي صح، بس هذا ايش اصح اللي هو ايش؟ I'm going to the bank to withdraw the money from ايش؟ to withdraw the money for the rent. يعني بروح اسحب فلوس مشان ادفع ايش؟ الاجار. ثنتين صح بس هذا ايش الاصح. اوكي طيب اوكي here the manager disappeared with المدير ايش اختفى مع with the receipts الوصولات with takings الفلوس اللي حصلها ولا with wages ايش المعاشات from the concert. يعني المدير شاف معاه فلوس وشرد بايش؟ receipts الوصولات takings الفلوس اللي اخذوها من هذا ولا wages المعاشات اوكي اللي هي ايش؟ takings يعني الفلوس اللي حصلوها ايش من الحفلة. طيب by the time Kate retired الوقت اللي تقاعدت فيه retired بمعنى تقاعدت Kate she was a fortunate she was a prosperous she was a wealthy business woman. هل بنقول fortune ولا prosperous ولا wealthy؟ ممكن نحط ايش prosperous business woman مزدهرة أصبحت ايش بعد ما تقاعدت صارت ايش امرأة أعمال ايش مزدهرة أو مشهورة. طيب we had a good holiday عندنا عطلة جيدة but it was rather ولكن هذه العطلة costly. هل بحط costly مكلفة ولا expensive غالية ولا valuable ذات قيمة؟ rather ايش expensive but it was rather costly ولا rather expensive كانت ايش؟ ممكن نحط ايش؟ expensive ممكن نحط ايش؟ expensive مكلف يعني جدا. طيب we would appreciate it if you would سوف نقدر ذلك if you would close ولا settle ولا pay your bill as soon. سوف نقدر إذا قمت ب close إغلاق حسابك عمل حساب ولا pay طبعا نحط هنا إيش pay. unfortunately لسوء الحظ هذه كلمة مهمة unfortunately لسوء الحظ the old painting الرسمة أو الرسمة القديمة I found التي وجدتها turned out to be اوكي تحولت وكانت وصارت ايش priceless يعني شيء لا يقدر بثمن ولا valueless اوكي valueless لا قيمة لها ولا worthless لا قيمة لها. اوكي شو راح احط بما انه كلمة fortunately unfortunately ما اقدرش احط priceless انها لا قيمة لها يعني ما حدش بيقدر يقدر سعرها فنحطها ايش اللي هي ايش worthless يعني لا تستحق ايش اي شيء. لو كانت عندي كلمة fortunately هان وشطبنا on ممكن تحطها ايش priceless. التمارين هذول شو بدي اياكم تفهموا بس الجمل هذول بالكلمات. ممكن اجيب لك في الامتحان اجيب لك الجملة زي هيك واحط لك خيارات receipts takings wages انت تختار A او B او C. اوكي dear students, I would like to thank you for listening to this lecture. Thanks for listening. Stay home, stay safe. طبعا what I want you to understand three things from this lecture. ثلاث شغلات نفهمهم من هذا lecture. The difference between a credit card and debit card. شو الفرق بين credit card والديبت card وتعريف كل واحدة منهم. Okay. The information that you can see. المعلومات اللي احنا بنشوفهم على الكريدت card
اوكي والديبت كارد بدونهم ما بقدر انا استخدم البطاقه. شو هم الادفانتجز والادفانتجز والديسادفانتجز للكريدت او الديبت كارد حكينا عنهم. The third thing we talked about is what it's about vocabulary which are related to what to business. مفردات لهم علاقة ايش بالبزنس او بالتجارة او بالاعمال. اوكي شو مطلوب منكم هذول الفوكابولري اللي استخدمناهم؟ الجمل نفسهم ممكن بس ايش نفهم شو الخيار الصح. في خيار صح في خيار ايش اصح. ممكن اجيب لكم التو سلايدز الاخير يمكن اجيب لكم عليهم جمل واحط لكم تحتيهم ايش خيارات في ضع ايش ده. Thank you very much. Have a nice day. Thank you dear students.